Voilà البنات، انا راني هنا في هاد القرية صغيرة خارج باريس. كريت واحد السمانه، واحد الاصدقاء عرفوني هنايا بالمنطقه، هيا جيت كريت في واحد. رانا جماعة toute façon، c'est pour ça ما بغيتش نصور لكم، بغيت كل واحد عنده حياة privée. بغيت نعيش هاد السيمانة وحدي parce que راني شوية في حاله، لا يعني راك تعرفوا الانسان يمر بظروف، ولكن غدوه ان شاء الله normalement نطلع لباري. هذه هي البنات، شارك معكم المدينة الصغيرة هذه البسيطة تهبل ال lac هذا، ولكن بغيت نقطع من الجهة اللي من هي باه نشارك معكم وما عرفتش منين نفوت له نفوت لهذا ال pont هذا، وقيلا من هي، صبروا تشوفوا. المهم هذه هي، نشاركها معكم، وكما قلت لكم ربي يرفد علينا هذا الوباء وهذا الهم، يا ربي هون وبردا وسلاما عليك يا بلادي العزيزة، وربي يحفظ الجزائر وأهلها يا رب، الله يجعلها آخر الأحزان إن شاء الله. Voilà راني لقيت منين نفوت له. تأمنون راني غير بيجاما عصابة في راسي و claquettes parce que ما كاين والو هنايا، كاين غير الطبيعة والماء وبعض البشر vraiment. هاي ليك منا شو هاد البيوت القصديرية ولا ما عرفتش هنا. Voilà بغيت نروح من الجهة اللي ملهيه، راه البرد شوية. هاوليك هذاك البابور راه جاي. Voilà شوفوا كيما راكم تشوفوا كاين غير وين يديروا les vélos، الناس اللي تجي هنايا تريح شوية moralement. Alors عندي سمانه وانا هنا، c'est pour ça ما بنتش. هو ال village يبدا منا فيه la gare، heureusement فيه la gare منا، هاد la gare directement باري. Voilà كيفاش village قديم دوك تشوفوه يهبل. La gare déjà فيها غير زوج تاع الرايات، وحده تدي وحده تجيب. تشوفوا شحال الشباب يهبل. تحسب كاع ما كاش السكان في هذوك الديار القدام. شوفوا كي راني بيجاما claquettes عصابة parce que داوين دوشت وخرجت. يلا استمتعوا معي، شوفوا الرواء، ما كاينش بشر راني نقول لكم، تلقى واحد وزوج اصلا فيها pharmacie boulangerie tabac و magasin واحد يعني. شوفوا الديار اللي فيها ما كاينش فيها les bâtiments وداك الشيء. التمثال تاعش خريطة. شفتوا البنات يتهبل، عرفتوا راني في سيمانه ما عنديش ال moral، اين كله نرقد. هندي قديمة الدار ما مهرسة كاع، تكون شي قصر ولا. الشوارع خاوية، شبهتها بالطليان. الناس اللي ساكنين هنا في فرنسا normalement يعرفوا هاد القرية هذه هنا وين يخدموا الشامبان. هنا بلاد الشامبان، يخدموا الشامبان وال nougat. كيعلقوا على الشامبان، الشامبان هذه هنا، هذه هي. انا عطيتكم غير المعلومة هنا شي يديروا. يعني هاد القرية مختصة في اسمو في الشامبان، parce que كاين العنب بزاف هنا. شوفوا هاد les maisons، هبال هبال راني نقول لكم. دار ما تشبه لخوتها ديكور. voilà هادي pharmacie. هذيك طابة قهوة déjà وقيلا يحلو غير الصباح، يحلو الصباح وعلى 4 تاع العشية يبلعوا مع ديك 8. هنا 8 ما تلقاي والو، الناس تجي غير تريح. كاين كباب voilà ها déjà مبلع. هاي pharmacie محلولة. هم دايرين la fête وقيله تاع la fête de village، لا ما على باليش، يحلوا مع العشية. الا حلوا اليوم نجيبكم للدراري صغار برك، ولا زعما تجي تقعدي normalement منا راهم بلاصينها. هايديك هنايا بصح وقيله ما عاد راحوا، ما عاد رفدوها، ما عاد. هادي تاني هاوليك طابة هنايا القهوة. تهبل ياك البنات، ردوا عليا في les commentaires. boulangerie pâtisserie بصح هذا ما يخدمش، ما شفتوش كاع حال. هذا حال، هذا boucherie. بصح راني في une semaine هنا ما شفتهش حل. هادي oui boulangerie déjà صباح شيت من عندها الخبز. هايديك هذا شغل السبيطار clinique ولا ما على باليش. هايديك لا نديكم منه vraiment magnifique راني نقول لكم. شوف الأحياء القديمة. تمشي شحال باه تصيبي بنادم. هذه تشبه دار جداتي في الجزائر، اقسم بالله هكا تاع فرنسا، تاع بكري جداتي تسكن في الديار تاع فرنسا. شوفوا الشوارع، الطريق كاملة كاينه غير انا وهاد المخلوقه. شوفوا شوفوا كانوا يبغوني. هنا على فكرة مكاش العرب بزاف، يعني مازال ما تلاقيتش à part لي يجوا زعما يفوتوا ديك العطلة. ولا كاين بيتزا تاني ça va، يعني فيها هذا حانوت supérette تاني في يبيع صوالح وكاع. هذا واش كاين فيها، كاين غير هذا الحانوت. Voilà ديار تاع بكري. تهبل. ايوا واش نديرو، هذه هي. سمعوا كلاكيت هنا. غير فيرمات. شوفوا هنايا. حنا تاني رانا كاريين كيما هكذا و قاعدين، ولكن معنا des couples ما قدرتش نصور في الدار. Voilà هذه هي البنات. انا نعاود نولي ونهديكم هاد الزهور، وكما قلنا ربي يهون على البلاد يا رب العالمين، يفك اسر كل انسان نهبطوا منه ويرفد علينا هاد الوباء. هذا دايرين للقعده. شوف غير الحدائق، jolies terrasses. شوفوا هذه شحال شابه. البير شوفوا. شوفوا هاد الديار لما يشوفوني الناس حسب كيف الدوار علامة شحال نبغي هكا. شوفوا نديكم نوريكم واحد الشجرة تاع التفاح شتها تعرفوا طايحين عليها انا وصاحبتي، ما تامنوش عقلكم، كل يوم نجيبو sachet. ايوا الكلاكه طراق طراق، عقلتو كلاكه تاع اسبانيا الدوغي قلتوا لي عليها تقصتها. Voilà هنا وين خرجنا. والى هنا تنتهي حلقتنا البنات، نخليكم تهلاو في رواحكم، نبغيكم بزاف. Normalement الا ما طلعت غدوه لباري غير غدوه ان شاء الله، الا قعدت غدوه هنايا غنطلعكم لواحد البلاصة شابه الفوقه في الجبل. هاني تهلاو في رواحكم. هاي البنات، هاي شجرة تاع التفاح. شوفوا déjà طايح في الارض. شوف ديري غير هكا وتنحي. هاي شوفوا وقال كملنا لهم غير حنايا عندنا في سيمانه هنايا. تعرفوا عندي ولد صاحبتي كاع من تجيب الكرسي وتطلع وسابع ياكلوا ما والو، ما قيوس يطيح غير في الارض.